السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة لأنواع فيزا الهجرة عن طريق لم شمل عائلي والتي يشتغل عليها بشكل روتيني وكذلك بشكل منظم ويستقبل المقدمون عليها بنسبة كبيرة في السفارة الأمريكية، هنا نؤكد على فيزا لم شمل عائلي، وبالتحديد فيزا لم شمل عن طريق الزوج أو الزوجة، لم شمل الأبناء الأقل من 21 سنة وفوق من 21 سنة، ونؤكد الغير المتزوجين سواء بالجرين كارد أو عن طريق الجنسية الأمريكية، أي أن المهاجر الذي هو مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية والذي مقيم بالطبع إقامة قانونية ومتحصل على الجرين كارد ومتحصل على الجنسية الأمريكية، يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شمل هذه الفئة التي ذكرنا لكم قبل قليل. ننتقل إلى الفئة الأخرى، كذلك هي تستقبل من طرف السفارة الأمريكية وتأتي في المرتبة الثانية، وتعتبر بالطبع فيزا تشمل لم شمل عائلي، وهنا نخص بالذكر لم شمل الوالدين إلى الولايات المتحدة. وهذه الفيزا سوف نجد الشخص أو المهاجر المقيم بالولايات المتحدة إذا أراد أن يقدم لوالديه فيجب أن نجده حاصل على الجنسية الأمريكية، ولا يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شملهم في حالة أنه لديه فقط لا زالت لديه الجرين كارد. متى ممكن أنه يقوم بلم شمل الوالدين؟ عندما يتحصل على الجنسية الأمريكية، أي ما بعد 5 سنوات من الإقامة القانونية بالولايات المتحدة بالطبع بالجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ننتقل إلى الفئة الأخرى، بالطبع فيزا لم شمل، ونصنفها في المرتبة الثالثة. هنا نؤكد على الأبناء فوق من 21 سنة متزوجين. هنا بالطبع هؤلاء الأبناء المتزوجين فوق من 21 سنة يقدم لهم عن طريق الأب أو الأم الحاصلين على الجنسية الأمريكية. هذا النوع من الفيز يأتي في المرحلة الثالثة للم شمل. أما الفئة الأخرى التي كذلك تستقبل من طرف السفارة الأمريكية، وهو نوع فيزا لم شمل الإخوة عن طريق الأخ أو الأخت المقيمين بأمريكا، وهنا فقط يخول للأخ والأخت الحاصلين على الجنسية الأمريكية لم شمل إخوانهم إن توفرت المؤهلات والشروط المكتملة. وهذا النوع من هذه الفيز يأخذ وقتا ومدة منتظرة طويلة، ويستقبل المقدم له بالسفارات الأمريكية بنسبة أقل، ويأتي بالطبع في المرتبة الثالثة، ويحسب على الفئة التي وضحناها لكم قبل قليل، وهي الأبناء الذين أعمارهم فوق من 21 سنة متزوجين، والذين كذلك لديهم مدة منتظرة طويلة مع فيزا لم شمل الإخوة. إذن أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. إذن كل هذه الفئات هي تشمل فيزا لم شمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية، سواء دائرة أولى أو دائرة ثانية. وبالطبع المقيمين بالولايات المتحدة سواء هم متحصلون على الجرين كارد أو متحصلين على الجنسية الأمريكية، ففي حالة أنهم تتوفر فيهم الشروط والمؤهلات فممكن أنهم يقوموا بالتقديم لأهلهم. وذكرنا لكم بأن الفئة الأولى التي تستقبل من طرف السفارات الأمريكية بشكل كبير وهي الزوجة والزوج، الأبناء
فوق من 21 سنة وتحت من 21 سنة غير متزوجين. هذه الفئة هي تستقبل بشكل كبير. أما بالنسبة للم شمل الوالدين، وسبق أن وضحنا بأنه هذا النوع من الفيزا لم الشمل يأتي متقاربا مع الفئة الأولى التي وضحتها لكم قبل قليل، والتي تشمل الزوجة والزوج والأبناء الأقل من 21 سنة غير متزوجين. وكذلك بالنسبة للفئة الثانية، الأبناء الذين هم أعمارهم تفوق 21 سنة، يعني وهنا بالطبع يخول قانون الهجرة الأمريكي فقط للوالد الذي هو لديه الجنسية أو الأم التي لديها الجنسية أن يقوموا بلم شمل هذه الفئة من الأبناء فوق من 21 سنة غير متزوجين. بالطبع هذه الفئة إذا أردنا أن نقارنها بالفئة الأخيرة ونعتبرها ونصنفها في المرتبة الثالثة، وهي لم شمل الإخوة. بالطبع هذه الفئة تأخذ وقتا طويلا، وبالطبع نجدها متقاربة، الملفات دراستها ومعالجتها سوف نجد بينها تقارب. بالنسبة للم شمل الإخوة ممكن أنه يأخذ 14 سنة كأقصى حد. بالنسبة للم شمل الأبناء يعني فوق من 21 سنة متزوجين بالجنسية الأمريكية قد تصل المدة إلى 13 سنة. إذن هنا المدة هي متقاربة في الفئة يعني التي وضحناها لكم، والثانية والثالثة هي متقاربة. نؤكد هنا التقارب في المدة المنتظرة والتقارب في نسبة استقبال هذه الملفات من طرف السفارة الأمريكية، سواء لم شمل الإخوة سواء لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة متزوجين. أتمنى أن تكون هذه نقطة واضحة. إذن وضحنا لكم الاختلاف ما بين الفئات المتعلقة بفيزا لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة. استقبالها من طرف السفارات الأمريكية يختلف من فئة إلى فئة أخرى، وبالطبع دوائر الهجرة بأمريكا تقوم بدراسة ومعالجة الفئة الأولى التي تأتي في المرحلة الأولى ووضحناها لكم، وأغلبية هذه الفئات تتحصل على الفيزا بشكل كبير دفعات تلو دفعات من طرف السفارة الأمريكية. بالطبع هنا نؤكد على الأفراد المراد لم شملهم من طرف يعني المهاجر المقيم بالولايات المتحدة سواء بالجرين كارد أو الجنسية الأمريكية. هنا نؤكد على الفئة الأولى: زوج، زوجة، أبناء فوق من 21 سنة وتحت من 21 سنة، ويشترط أن نجدهم غير متزوجين هنا بالجرين كارد. أما بالجنسية الأمريكية فكذلك نفس الشيء، ولكن سوف نجد قانون يعني التقديم عن طريق الجنسية للأبناء فوق من 21 سنة وتحت من 21 سنة يختلف عن قانون المدة المنتظرة بالطبع للمهاجر الذي هو يقوم بالتقديم لأبنائه سواء فوق من 21 سنة وأقل من 21 سنة عن طريق الجرين كارد. الاختلاف موجود ما بين الجرين كارد والجنسية الأمريكية. أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. ونزيد على هذه الفئة التي ذكرتها لكم قبل قليل: لم شمل الوالدين. هذا النوع من الفيز بالتحديد هناك مهاجرين أتمموا إجراءات لم شمل آبائهم وقد تحصلوا على الفيزا، لأن هذه الفئة أي لم شمل الوالدين تأخذ وقتا أقصر لدراسة ومعالجة الملف بأمريكا. إذن هنا هذه الفئة هي متقاربة مع الفئة الأولى التي وضحناها لكم قبل قليل، وبالطبع ممكن المدة أنها تصل إلى سنة ونصف. أما بالنسبة لم شمل الزوجة أو الزوج فقد تصل المدة من سنة ونصف إلى سنتان. بالنسبة للأبناء تفرق ما بين الذي هو عمره أقل من 21 سنة وفوق من 21 سنة في المدة. أما بالنسبة للفئات الأخيرة سبق أننا قد وضحناها لكم قبل قليل، وهي لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة وكذلك لم شمل الإخوة. هذه الفئات تأخذ وقتا طويلا، ودراسة ملفاتها ومعالجتها بالولايات المتحدة لدى دوائر الهجرة تتطلب وقتا طويلا. ممكن أن الإجراءات سبق أن وضحنا قد تصل إلى 14 سنة كأقصى حد بالنسبة للم شمل الإخوة، وبالنسبة للم شمل الأبناء فوق من 21 سنة متزوجين قد تصل المدة إلى 13 سنة كأقصى حد. إذن فئة لم شمل الإخوة
والأبناء فوق من 21 سنة متزوجين، هؤلاء لازم أن ينتظروا ويصبروا ويصابروا، لأن دراسة معالجة هذه الفئة بالولايات المتحدة تأخذ وقتا طويلا. وكذلك سوف نوضح لكم بأنه الأولوية لمن تعطى ولمن تمنح. هنا نؤكد وللخلاصة، نسبة الفيز التي تمنح بشكل كبير بالطبع تمنح للفئة الأولى أو الدائرة الأولى، وبالنسبة لهذه الفئة تستقبل بشكل كبير، وهذه الفئة يعني تعطى وتمنح لها المقدمة والأولوية في كل شيء، سواء في المدة المنتظرة القانونية، وكذلك في دراسة ومعالجة ملفاتها لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة. هذا واضح لأنها تأخذ وقتا أقصر، وسبق أن وضحنا لكم المدة. مثلا لم شمل الوالدين يأخذ سنة ونصف كأقصى حد، لم شمل الزوجة ممكن أنه يأخذ سنة ونصف إلى سنتان، لم شمل الأبناء يفرق ما بين الذي هو عمره أقل من 21 سنة وفوق من 21 سنة، والمدة هي أقل من المدة التي تأخذها أو يأخذها لم شمل الإخوة. كذلك لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة يأخذ وقتا طويلا. إذن يجب على المقدم على لم شمل أهله إلى الولايات المتحدة أن يفرق بين هذه الفئات التي ذكرنا ووضحناها لكم، سواء الدائرة أو الفئة الأولى والثانية، ليكون على بينة ولكي يعرف ما له وما عليه، والمدة التي يمكن أنه سوف يلم فيها لم شمل عائلته كمدة منتظرة قانونية لكل نوع منها، ووضحنا لكم هذا. ولازم أن تأخذوا هذا بعين الاعتبار وبالحسبان لكي تقدموا على لم شمل أهلكم بنظام، بدون قلق وبدون خلط أوراق، وبالتوفيق للجميع. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم عن لم شمل العائلي إلى الولايات المتحدة، وعن من هم الذين لديهم الأولوية في الحصول على الفيزا ويستقبلوا بشكل كبير. هنا الدائرة الأولى فيها الزوج أو الزوجة، الأبناء فوق من 21 سنة وأقل من 21 سنة غير متزوجين، وكذلك نزيد عليها لم شمل الوالدين. ووضحنا لكم كذلك الفئة الأخيرة والتي تشمل لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة، وكذلك لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة متزوجين. هذه الفئة تأخذ وقتا طويلا، ودراسة ومعالجة ملفات هذه الفئة تأخذ مدة منتظرة طويلة، وسبق أن وضحنا كأقصى مدة منتظرة 14 سنة بالنسبة للإخوة، وبالنسبة للأبناء قد تصل كأقصى مدة منتظرة 13 سنة. لهذا نجد قلة الحصول على هذا النوع من الفيز والذي يشمل هذه الفئة هو قليل، وبالطبع استقبال يعني السفارات لهذه الفئات هو كذلك قليل مقارنة بالفئة الأولى التي وضحناها لكم. هذا كله عائد لدراسة ومعالجة الملفات لدى دوائر الهجرة. كل فئة تأخذ وقتها، الفئة الأولى تأخذ وقتا أقصر، تستقبل يعني بشكل كبير لدى السفارة الأمريكية، والفئة الأخيرة بالطبع تأخذ وقتا طويلا لدراسة ومعالجة الملفات، وبالطبع هنا سوف نجد بأنها تستقبل يعني ليس بالشكل الكبير، بل سوف نجد بأنها تستقبل بأقل نسبة، وهذا عائد للمدة المنتظرة الطويلة. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم في البرنامج واضحة، وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف، وأسألكم الدعاء
وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.